السلام عليكم. الوغ نكملوا في لي سيستيم وناخذ هذه المره الميثود دي ديتيرمينون. قبل كنا شفنا الميثود دو سبستيتيوشن، الميثود كومبينيزيون لينيير ولا الاديسيون، وكاين ميثود غرافيك. الوغ دابا الميثود ديال ديتيرمينون اولا المحدده. الوغ شنو كتقول لنا القاعده؟ الا عندنا واحد النظمه ديال ax بلس by تيغال سي a prime x plus b prime y تيغال à c prime. الوغ شنو كنديرو؟ اول حاجه كنمشيو نحسبوا الديتيرمينون ديال هاد المحدد. الوغ شنو هو الديتيرمينون؟ هاد المعاملات الاولانيين اللي حدا x a prime، ومن بعد دوك اللي حدا y b prime. الوغ كنحسبوها. كيفاش كيتم الحساب؟ ديما حاولوا ديروا هاد السام زعما في عقلكم باش تعقلوا كيفاش كيكون لونشينمون. الوغ كنضربوا a في b prime، كنديروا موان a prime في b. فوالا هكا كيفاش كنحسبوها. الوغ من بعد ما كنحسبوها كنطيحوا في دو كا، جوج الحالات، يا اما هذيك الدلتا كتكون ديفيرون دو زيرو، يا اما هذيك الدلتا كتكون ايتيغال زيرو. الوغ لا كانت دلتا سي دلتا كانت ديفيرون دو زيرو، الوغ هذاك السيستم شنو هما الحلول ديالو؟ كنمشيو نحسبوا دلتا ديال اكس. الوغ شنو هي الدلتا ديال اكس؟ ما كنمشيو نحسبوها يعني حتى نشوفوا بعدا ننتقلوا من هذه كنلقاوها ديفيرون دو زيرو. راه نمشيو نحسب دلتا ديال اكس هي، الوغ كنجي هادو اللي حدا اكس كنحيدهم، دونك كنبدا بهادو اللي سي بريم و بي بريم. الوغ هي شنو؟ هي سي فوا بي بريم موان سي بريم فوا بي، اي كنمشي نحسب دلتا اي اللي هي كنحيد لي زيغا كيبقى لي هادو. الوغ ا بريم سي بريم، دونك هي ا سي بريم موان ا بريم سي. داكوغ. الوغ في هاد الحاله شنو هي مجموعات تاع لي سوليسيون؟ لونسومبل دي سوليسيون هي الزوج دلتا اكس على دلتا اي على دلتا. اي فوالا تنكونوا حلينا سيستيم في هاد الحاله هادي. نشوفوا لوطخ كا باش كتكون عندنا دلتا تيغالا زيرو. الوغ لا كانت عندنا دلتا تيغالا زيرو كنمشيو نشوفوا ثاني جوج الحالات. الوغ الحاله الاولى ان دلتا اكس تيغالا زيرو اي دلتا اي تيغالا زيرو، يعني بجوجهم كيكونوا كيساويو زيرو. الوغ شنو هو الحل ديال هاد لي دو زيكواسيون اللي كيكونوا في هاد النظام؟ الوغ الا لقينا دلتا اكس و دلتا اي بجوجهم كيكونوا كيساويو الصفر، كنمشي هنا كنحاول ندير التعبير ديال وحده، مثلا ندير التعبير ديال اكس مثلا اولا اي. الوغ انا نمشي ندير التعبير ديال اي، دونك شنو غتعطيني تما؟ تعطيني ا اكس كناخذ وحده فيهم بلس بي اي تيغال سي، كتعطيني ان بي اي كتساوي سي موان ا اكس، يعني اي كتساوي سي موان ا اكس على بي. داكوغ. الوغ لونسومبل دي سوليسيون هو الزوج، كنكتبو بحال هكا اكس و اي كنعوضوها بهاد القيمه ديال هي سي موان ا اكس على بي، بحيث هاد اكس هذا كينتمي لاغ وهذيك بي خصها تكون ديفيرون دو زيرو. هذه هي مجموعه الحلول في هذه الحاله فاش كيكون عندنا لي دو دلتا ديال اكس و y ايتيغالا زيرو. الوغ الحاله الثانيه اللي بقات لينا ان دلتا اكس تيغالا زيرو، باردون، الحاله الثانيه بقات لنا ان دلتا اكس ديفيرون دو زيرو و دلتا اي ديفيرون دو زيرو، يعني وحده فيهم كتكون ديفيرون دو زيرو. الا كانوا لي دو ديفيرون دو زيرو دونك هي هاد الحاله كانت غير وحده فيهم اللي كتكون كتساوي زيرو. الوغ اشنو الحل ديال هذه؟ هي لونسومبل فيد، يعني المجموعه الفارغه. يعني هاد السيستيم هذا ناضمي اوكان كوبل سوليسيون، الوغ ناضمي اوكان كوبل سوليسيون. D'accord? Alors ندوزو les exemples. Et voilà en général les relations اللي كنحتاجوهم باش نديرو الريزولوشن دان سيستيم بهاد الميثود هذه. بالنسبه للميثود كاين اللي كيسميها ميثود دي ديتيرمينون، يعني كنحسبوا بالديتيرمينون، اولا كاين اللي كيسميها ميثود دو كرامر بالنسبه للعالم اللي دارها.
عندي هذا السيستم x plus 2y est égal à 0 و 3x plus 6y est égal à 1. alors اول حاجه كنديروها اننا كنمشيو نحسبوا دلتا المحدده ديال الندمه. alors شنو هي دلتا؟ هي هذه حداها واحد، هي واحد، هذه 3 et كنديرو 1 fois 6 moins 3 fois 2 تيغال 6 moins 6 تيغال à 0. حنا في لو كا ان دلتا يعني نول، دلتا تيغال à 0. alors شنو غادي نمشي؟ خصني نمشي نشوف لي دلتا اكس ولا دلتا y واش كيساوي 0 اولا وحده فيهم ديفيرون دو 0. alors نمشي نحسب on calcule دلتا x. alors شنو هي دلتا x؟ هي 0 1 هادو 0 1 و اللي حدا y دو 6. دونك شنو كتساوي؟ هي 0 fois 6 moins 2 fois 1. دونك هادي 0 دونك تيغال moins 2. alors شنو هي moins 2؟ فهي ديفيرون دو 0. alors لقينا وحده فيها ديفيرون دو 0. شنو قالت لنا القاعده؟ الا كان كيساوي 0 دلتا ومشيتو لقيتو وحده فيهم ديفيرون دو 0 alors شنو هما لونسومبل ديال يعني ديال لي سوليوشن تيغالا لونسومبل فيد. دونك اس ensemble vide. d'accord يعني حساب كنديرو حساب القاعده ان السيستيم n'admet aucune solution يعني le système aucune solution. ندوزو ليكزامبل اخر. اول حاجه كما كنديرو ديما كنمشيو نحسبو الدلتا. شنو هي الدلتا؟ 1 3 2 6. alors c'est 1 fois 6 moins 3 fois 2 donc c'est 6 moins 6 c'est 0. alors لقينا حتى هاد المره دلتا عطاتنا 0. داكور alors شنو غادي ندير؟ غنمشي نشوف دلتا اكس. alors شنو كتساوي هاد دلتا اكس هادي؟ alors قلنا هي 1 3 كنديرو دوك كيتساوي هنايا عاد ديال لي زيغاك دو 6. alors هي 6 fois 1 moins 3 fois 2 donc c'est 6 moins 6 c'est 0. alors لقينا وحده فيهم كتساوي 0. نمشيو نشوفو دلتا y حتى هي. قبيله علاش حبسنا في دلتا اكس؟ حيت الا لقيتو غير وحده فيهم ديفيرون دو 0 راه صافي ما عندها يعني لونسومبل فيد. هذاك هو السوليوشن، ما عندهاش مجموعه فارغه. ولكن لقينا وحده فيهم كتساوي 0 الوغ خصني نمشي نتاكد واش حتى الثانيه كتساوي 0 لا نطيحنيش في لو كا اللي كانت قبل. الوغ دلتا y شنو هي دلتا y؟ هي 1 3 1 3 دونك سي 3 fois 1 moins 3 fois 1 donc c'est 3 moins 3 donc c'est 0. alors شنو هنايا لقينا دلتا x تيغال 0 و دلتا y تيغال 0. alors شنو قالت لنا القاعده؟ لا لقيتو دلتا في الاول تيغال 0 ومن بعد لقيتو لي دلتا x و دلتا y بجوجهم تيغال 0 alors لي دو ايكواسيون خصنا نمشيو نشوفو وحده فيهم اللي غتكون لنا هي الريزولوسيون ديال هذا السيستيم. alors هنا غادي نشد الاولى حيت ساهله x ما حداها والو. alors غناخذ x plus 2y تيغال 1. شنو كتعطيني x كتساوي 1 moins 2y. alors نجي نيشان لونسومبل ديال لي سوليوشن هي x غنعوضها ب y يا اما كتعوضوا x ب y يا اما y ب x نفس الحاجه ما كاينش مشكل. alors 1 moins 2y و هنا غتكون عندي y بحيث هاد y هذا كيفاش خصو يكون كينتمي للمجموعه r يعني مجموعه الاعداد الحقيقيه كامله. لو نجيو هنا نتاكدوا من هذه القضيه كيفاش زعما هاد ليكواسيون عندها بزاف ديال الحلول. الوغ انا غنجي مثلا y غنعطيها 0. الوغ y est égal 0 نجي نعوض. الا عوضت هنايا تعطيني x plus 2 fois 0 تيغال شنو؟ est égal x و x لا جيت هنايا شنو هي x؟ هي 1 moins 2 fois
y اللي هي 0 دونك هي 1. الوغ x شنو كتساوي؟ x كتساوي 1 حيت هذه كتساوي 1. داكوغ دونك مزيان خرجت ليا ان x كتساوي 1 الا كان y كتساوي 0. وفاش كنعوض y كنلقاها صحيحه. فاش غنجي نعوض حتى في هنايا نعوض 3 فوا x شحال عطاتني هي 1. الوغ 3 فوا 1 بلس 6 فوا 0 دونك شنو هي 3 بلس 0 دونك سي 3 و سي فغي كتساويني 3. داكوغ اي عدد اللي خديتو كتلقاوه كتحقق فيه هذيك المتساوي. غنجي مثلا هنا نلقى نحط مثلا الوغ y تيغال 2. الوغ يعني شحال تعطيني x هي 1 moins 2 fois 2 donc c'est 1 moins 4 donc c'est égal à moins 3. alors x هي moins 3 و y هي 2. غنجي نعوضها في واحد الاولى فيهم مثلا x هي moins 3 وغادي ندير plus 2 fois 2 شحال تعطيني هي moins 3 plus 4 هي 1 سي فغي كتساوي 1. نجي نعوضها في الثانيه عاوتاني 3 fois moins 3 plus 6 fois 2 دونك شنو كتساوي هي moins 9 plus 12. شنو هي moins 9 plus 12 هي 3 و سي فغي هذه كتساوي 3. وغادي تحاولوا يعني تعوضوا باي عدد بغيتو كتلقاوهم كيتساواو. الوغ في هاد الحاله هادي كيكون عندنا بزاف الاعداد كيف ما عوضتي هذاك النومبر y مثلا اولا x عوضتيه بالقيمه ديالو من اي عدد في r فكتكون هذيك السيستم متحققه وهذاك النظام كتكون متحققه بالنسبه لهذوك الاعداد اللي كيستوفي فيهم هاد الشروط هادو. صافي نمشيو نشوفوا اكزامبل اخر وحده كنجي كنحسب دلتا. الوغ شنو هي الدلتا؟ هي 1 4 2 1. الوغ سي 1 fois 1 moins 2 fois 4 c'est 1 moins 8 donc c'est moins 7 كي دايره moins 7 différent de 0. alors قالت لي العلاقه لا لقيتي y différent de 0 alors كتمشي تحسبي دلتا x و دلتا y باش تلقى لي x و y ديالك. alors نجي نشوف دلتا x شنو هي دلتا x هنا هي 5 6 2 1 donc c'est 5 fois 1 moins 6 fois 2 donc c'est 5 moins 12 donc c'est moins 7. حتى دلتا x هي différent de 0 مزيان. alors دلتا y شنو هي 1 4 5 6 donc c'est 1 fois 6 moins 5 fois 4 donc c'est 6 moins 20 donc c'est égal à moins 14. alors شنو هي مجموعه الحلول؟ يعني ديريكتومون كنجي نكتب مجموعه الحلول هي الزوج x. شنو هي x هنايا؟ x هي طبعا نديرو هنايا alors x هي دلتا x على دلتا اللي هي moins 7 على moins 7 donc c'est 1. y هي دلتا y على دلتا donc شنو هي moins 14 على moins 7 donc c'est 2 لان moins 14 هي moins 7 fois 2 donc كتبقى عندي تما 2. donc شنو هو الزوج اللي عندي الحل ديالو هي 1 2 هو اللي كيحل ليا هذا النظام. دونك هذه هي السوليوشن. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الفيديو هذا وحاولتوا تستوعبوا جميع الحالات.